السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. يستخدم الكثير من الناس السفر بالطائرات للوصول إلى وجهته المطلوبة، فيعد السفر بالطائرات أسهل بكثير من السفر بالسيارات وخلافه. فقد وصل عدد الرحلات التي يتم إجراؤها يوميا على الطائرات في جميع أنحاء العالم إلى 120,000 رحلة، ويعتبر السفر إحدى وسائل الترفيه التي يستمتع بها الكثيرون. فالكثير من الناس ينتظر أجازته السنوية ليسافر ويبدأ رحلة استكشافية في بلد جديدة، ولكن يوجد هناك بعض الأسرار التي لا يعرفها إلا القليل عن السفر على تلك الطائرات. واليوم في هذا الفيديو سنتعرف على أسرار تخفيها عنك شركات الطيران ولا تريد منك أن تعرفها. أثناء الرحلات الطويلة يعمل بعض أفراد طاقم الطائرة بينما يكون البعض الآخر غارقا في النوم، لكن أين يفعلون ذلك؟ فالكثير من الطائرات بها باب غير واضح يوجد خلف درج سري يؤدي إلى غرفة نوم صغيرة، فهي مقر استرخاء أفراد الطاقم. الباب السري يقع خلف قمرة القيادة مباشرة، وتقع غرف النوم فوق مقاعد ركاب الدرجة الأولى. يعلم الكثير من الناس وجود صندوق أسود على متن الطائرات، ولكن لا يعلم إلا القليل أن اسم هذا الصندوق لا يشبه لونه بالفعل. هذا الصندوق عبارة عن جهاز تسجيل يسجل بيانات الرحلة كاملة، ولونه ليس أسود كاسمه، فلونه الحقيقي برتقالي، ولكن قد أخذ اسمه منذ أن تم اختراعه في أستراليا في خمسينيات القرن الماضي، وفي ذلك الوقت كان لونه أسود بالفعل، ولكن تبين أن هذا اللون غير علميا تماما، لأنه في حالة وقوع كارثة أو حادث فمن الصعب العثور عليه، ولكن اليوم لونه برتقالي لسهولة العثور عليه، فهو مقاوم للحرائق والصدمات، ولم يتغير اسمه على الإطلاق رغم تغير لونه. لابد أن الطيار ومساعده يشعرون بالجوع، ولكن ماذا يأكلون؟ يتناول الطيار ومساعده وجبات مختلفة لا تشبه بعضها، ويعتبر ذلك معيار أمان لابد من فعله، لأنه في حالة تسمم أحدهم من الطعام الذي تناوله ولم يستطع أداء مهامه يقوم الثاني بهذا العمل. ففي عام 1984 أصبح 120 راكبا وطاقم الطائرة أثناء رحلتهم من لندن إلى نيويورك ضحايا لداء السلمونيات، حيث تناولوا جميعا نفس الطعام، ومن ذلك الوقت يتم تقديم أطباق مختلفة للطيارين. من المحتمل أنك سافرت على الكثير من خطوط الطيران المختلفة، وربما لاحظت أن المقاعد بالطائرات لونها أزرق. يعتقد الكثير أن هذا اللون أصبح عالميا لأنه يخفي البقع والتلوث، لكن الحقيقة غير ذلك، فاللون الأزرق هذا يحتوي على مواد كيميائية تعطي هدوء للجسم، مما يخلق إحساس بالطاقة وقلة الإجهاد. فإذا كنت تنام جيدا بالطائرة فمن المحتمل أنه بسبب اللون الأزرق. نعلم جميعا أن البرق يمكنه أن يحطم الكثير من الأشياء سواء الإنسان أو النباتات أو الجماد، لكن في السماء تكون فرصة التعرض للصاعقة أكبر بكثير. فقد تحطمت طائرة عام 1967 بسبب صاعقة برق لحقت بخزان الوقود بها، ومنذ ذلك الحين أصبحت التقنيات أكثر تقدما مما كانت عليه في ذلك الوقت، وعادة يضرب البرق الحاف الحاد بالطائرة مثل أطراف الجناح وخلافه، ولكن أصبحت التقنيات الحديثة تحمي الطائرة من الداخل والخارج. هناك العديد من التفاصيل الدقيقة على هيكل الطائرة من الخارج. هل تساءلت يوما عن هذه المسامير على الأجنحة؟ تطير الطائرة في السماء وتحتك الأمطار بهيكل الطائرة، مما يتسبب في تراكم الكهرباء الساكنة التي يمكن أن تتداخل مع عمل هذه المسامير الساكنة لتبديد هذه الشحنة، كما تساعد أيضا على تجنب ضربات البرق. تتسبب الطيور في أضرار كبيرة لشركات الطيران، وتكون خطرا حقيقيا على سلامة الركاب والطائرات، لذلك لابد من وجود هناك بعض الطرق لإبعادها عن المطارات تماما. فتستخدم المطارات الحديثة أنظمة مراقبة الطيور. يشتمل نظام مراقبة الطيور في المطار على عدة أجهزة حديثة التي تخيف الطيور بأصوات المفترسات وإشارات استغاثة الطيور، وهناك سائل خاص يعطي رائحة كريهة تبعدهم عن المطارات أيضا.
هل تساءلت يوما لماذا يطفئون الأنوار في مقصورة الركاب أثناء الإقلاع والهبوط؟ فهذا الأمر ليس له علاقة بالميزات التقنية بالطائرة، فيستغرق الأمر لتعتاد على الظلام والأضواء الخافتة من 10 إلى 30 دقيقة، ويقومون بذلك الأمر لسهولة تنقل الركاب أثناء الإخلاء في حالات الهبوط الاضطراري. فإذا انقطع التيار الكهربائي فيمكنك بسهولة العثور على المخارج في الطائرة. التعرض للبرد والصقيع للناس على الأرض شيء صعب للغاية، وكذلك تتعرض الطائرات في السماء للبرد والصقيع. تعرضت هذه الطائرة للبرد الشديد في السماء فوق سماء اسطنبول، ولكن هذا ليس ضررا كبيرا للطائرات. نعم، يضطر الطيارون للهبوط بالطائرة بسبب ضعف الرؤية نظرا للتشققات القوية بالزجاج، ولكن ظلت الطائرة سليمة. وبالنسبة لهذا الجزء المدمر في مقدمة الطائرة فهو مصنوع من البلاستيك، لذلك تم تدميره بسهولة نتيجة البرد والصقيع. يعتبر الخوف من أخطار الاضطرابات أكثر ما يشغل بال الركاب، والأخطار تختلف حسب كل ظرف تمر به الطائرة، ولكن على الرغم من كل تلك الآثار يعتبر تحطم الطائرة بسبب الاضطرابات الجوية سيناريو غير وارد، فقد تم تصميم الطائرة لتحمل كل تلك الاضطرابات الشديدة التي تراها، وتتيح بيانات الأرصاد الجوية والرادار تجنب المناطق شديدة الاضطراب. ولكن حتى لو وصلوا إلى منطقة الاضطراب فقد تم تدريبهم على التحكم في الطائرة في مثل تلك الظروف، لذلك اربط حزام الأمان ولا تخاف كثيرا. هل تعلم لماذا يوجد في الطائرة أقنعة الأكسجين ولا توجد خزانات الأكسجين؟ الحقيقة أن غاز التنفس ينتج عن تفاعل كيميائي بين كلورات الصوديوم وأكسيد الحديد، ويتم تخزين هذه المواد في مولد خاص، وعند سحب القناع تسمح لهم بالخلط، فيبدأ الاحتراق وإطلاق الأكسجين وكميات كبيرة من الحرارة، وهذا هو السبب في وجود الرائحة الحارقة في تلك الحالة وتصبح الغرفة ساخنة جدا. ولكن هذه الأقنعة آمنة بالفعل حتى تتمكن من التنفس بهدوء لمدة 15 دقيقة، وهذه هي المدة التي ينتهي الأكسجين بعدها. ولكن لا داعي للقلق، لأن هذا الوقت كافي للطيار للهبوط بالطائرة إلى ارتفاع آمن يمكنك التنفس بشكل طبيعي فيه. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.